ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، تنتمنى عاد رمضان يكون داخل عليكم بالرزق وبالصحة وبطولة العمر إن شاء الله. رمضان كريم. اليوم إن شاء الله غنقدم لكم السيجار. غنعطيكم المقادير ديال السيجار على بركة الله تعالى. بالنسبه للورقه راه غادي تلقاو الفيديو ديالها في القناه ديالي، القناه ديال الفيديو اللي كنت لحت فيه بسطيله، راه تدخلوا للقناه ديالي غتلقاو الطريقه ديال الورقه كي صايبتها. على بركه الله غنعطيكم المقادير ديال السيجار. عندي هنا فخوي دو مير، عندي خليط من سمك البحر، فواكه البحر، عندي خليط، عندي الكالامار، خليط ديال فواكه البحر. المهم تاخذوا نتوما القياس اللي باغيين. انا هادشي اللي عندي كافي ليا. عندي هنا بصله مشلضه تكون متوسطه الحجم، عندي هنا الشامبينيون، عندي هنا الزيتون الاخضر والاسود، عندي هنا الفلافل، عندي فلفله حمراء وفلفله خضراء يكونوا متوسطين الحجم، عندي هنا القزبر ومعدنوس، عندي هنا الفرماج، ثلاثه الانواع تاع الفرماج، عندي فرماج احمر موتزاريلا وهذا النوع، عندي هنا التوابل، عندي الفلفل الاسود، عندي فابريكا التحميره، عندي الزعتر، عندي الكركم، عندي الهريسه ما كثرتش هنا، عندي معلقه صغيره مع عامرج ديال الهريسه، عندي شويه الملحه، نص معلقه مع عامرج ديال الملحه، عندي هنا توابل السمك ومعاهم جوج ريوس تاع الثومه محكوكين، توابل السمك تاع بسطيله هادو باش يجينا السيجار منسم بالتوابل ديال البسطيله ديال السمك. وعندي هنا خلطه توابل السمك غادي ناخذ منها نص معلقه، هاد خلطه توابل السمك غادي ناخذ منها نص معلقه. بالنسبه لهاد التوابل ديال بسطيله السمك انا خديت منها هنا معلقه مع عمرش، معلقه صغيره مع عمرش. عندي هنا الورقه مقطعاها بهذه الطريقه هذه، وضعها في بلاستيك غذائي كنت وضعها في الثلاجه. عندي هنا الشعريه الصينيه غادي نوضعها في الماء سخون، وغادي نوضع عليها واحد نص معلقه ديال التوابل بسطيله السمك. الحله ديالي هي تتسخن، غادي نوضع دابا واحد نص كاس ديال العنبه ديال زيت الزيتون، نص كاس معمرش ديال زيت الزيتون، غادي نوضع بصله مشلضه، غنخليوها طيح لينا شويه، تنزل لينا هاد البصله. من غادي طيح لنا شويه هاد البصله غادي نوضعوا الفلفل، فلفله حلوه حمراء وفلفله خضراء. من بعد ما نزلت لينا هاد البصله غادي نوضعوا دابا فلفله حمراء والخضراء، غادي نحركوهم بهذه الطريقه هذه. هنا وضعت الشعريه الصينيه في هاد الطنجره هذه في الماء السخون، غادي نوضع عليها دابا واحد نص معلقه ديال توابل السمك،
ونص معلقه ديال التوابل بصيله السمك. تعطي هاد جوج توابل تعطيو واحد النكهه لذيذه بزاف لهاد الشعريه الصينيه. غنخليو دابا هاد التوابل اللي درت يطلقوا لينا في هاد الشعريه الصينيه، عطوها واحد النكهه اللي لذيذه. صافي من بعد ما غادي يطلق لينا في هاد الماء السخون غادي ان شاء الله نقطعوها بالمقص. غادي نرجع دابا لهاد الفلفله، غادي نوضع دابا هاد فواكه البحر خوي دو مير. غادي نحاولوا نخلطوا كاع هاد الخليط اللي عندنا. غنوضعوا دابا الشامبينيون، غنوضعوا هاد التوابل هادو، غادي نوضعوا القزبر ومعدنوس، غادي نوضع الزعتر سبق ليا نقيته من العواد فركته بهذه الطريقه هذه. غادي نعصر دابا السيترون، حطيت هذا الطرف هذا تيعطي واحد النكهه اللي لذيذه. هذا السيترون عرفتي طالعه الريحه حتى تشهي، الريحه لذيذه طالعه. تقدروا تجربوها بالطريقه هذه، راها سهله وفي نفس الوقت لذيذه. دابا غادي نضيفوا ان شاء الله الزيتون الاخضر والاسود. غادي نحركو غادي نخليو دابا يطيب لينا شويه هاد فواكه البحر، يطيبوا لينا شويه. من غادي يطيبوا غادي نقطع ديك الشعريه الصينيه، غادي نصفيها من الماء ونقطعها ونضيفها هنا فوق هاد الخليط. صافي من غادي يطيب لينا غادي نحيدوه من فوق النار ونخليو هاد الخليط ديالنا يبرد. من غادي يبرد غنبداو على بركه الله نعمروا الورقه ان شاء الله ديال السيجار. انا دابا شاركت معكم هاد الوصفه هذه اللي تنوجد فيها دابا على قبل الفطور، ان شاء الله نفطر بها. شاركتها معكم، نتمنى تجربوها. دابا صفيت الشعريه الصينيه وقطعتها بالمقص، غادي نوضعها دابا مع هاد المقادير.
بهذه الطريقه هذه. غادي نزيد شويه الزعتر عليها من الفوق. غادي نخلط كاع هاد العناصر، غنحاول ندمجهم مع بعضياتهم باش يعطيو النكهه في هاد الشعريه الصينيه. في هاد الاناء باش يبرد. عندي هنا 4 الورقات. غادي نعمل هاد الفرماج هكا بهاد الطريقه هذه. قطعته بهذه الطريقه هكا عشوائيا. غادي نعمل دابا العماره تاعي. بهذه الطريقه هذه نحاول نقادهم. غادي نوضع دابا الفرماج، شويه الفرماج من الفوق. نحاول نكاد هادشي اللي تيخرج ليا في الجناب نكادو. المهم كما قلت لكم الطريقه ديال هاد الورقه راه غادي تلقاوها في القناه ديالي، تلقاوها في داك الفيديو ديال البسطيله. غتشوفوا تما الطريقه كي صايبت هاد الورقه هادي. غادي نحاول دابا نسدها نجمعها. من جمعنا دابا السيجار تاعنا غنحاولوا نسدو بشويه دقيق بهذه الطريقه هذه. غندوزو نسدو حتى هذه بنفس الطريقه. نحاولوا نزيروا شوي السيجار باش ما يتحلش لينا. نشدو بنفس الطريقه هكا. على بركه الله نبقى غدا بنفس الطريقه. ايوا غادي ندخلهم الفران ان شاء الله يتحمروا لينا، ومن بعد غادي نقدم لكم طبق التقديم ان شاء الله. هاد الطبق تاعي تاع السيجار وجد زينته بفلفله حلوه حمراء وخضراء والفرماج الاحمر وموتزاريلا. تنقدموا لكم بالصحه والراحه. نتمنى تدعموني بلايكات وابوني وتبارطاجيو القناه ديالي مع الاصدقاء والاحباب، وتنتمنى لكم رمضان كريم يدخل عليكم بالصحه والرزق ان شاء الله. اليوم شاركت معكم الفطور تاعي اللي متكون من السيجار والمخمار، قلت نشاركهم معكم بصحتكم. نفتح لكم واحد الوحده راه تيجي مقرمش. تيجي لذيذ.
نتمنى تجربوه بصحتكم بالصحة والراحة.